نعى الممثل والمخرج المغربي سعيد الناصري الممثلة المراكشية الراحلة السعدية اللوك التي انتقلت إلى جوار ربها صباح اليوم الأربعاء 24 يوليوز الجاري بمنزلها بباب دكالة درب الحجرة ونشر سعيد الناصري صورة جمعته بالفقيدة السعدية اللوك عبر حسابه الرسمي بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك أرفقها بتدوينة جاء فيها ان لله وان اليه راجعون السعديه اللوك في دم الله وساهم الممثل والمخرج سعيد ناصري في تكاليف علاج السعديه اللوك في ايامها الاخيره ولكن المرض كان قد بلغ مراحل متقدمه وكانت السعدية اللوك واحدة من أبرز الأسماء في الفن المراكشي حيث تميزت بأدوارها الشعبية ولهجتها المراكشية المميزة التي أضفت طابعاً كوميدياً على أعمالها